اليوم جيت نحضر معكم هاد الحلوة الهايله اللي ما كاش عائلة جزائرية ما حضرتهاش لو كان مرة في حياتها. بنينه، اقتصادية وهايله وتجي تذوب في الفم. ديروا حفظ للفيديو وارواحوا نبداوها مع بعض. عندي لهنا 200 غرام تاع مارغرين تكون طريه، حبه بيض، زوج مغارف كبار سكر ناعم، زوج مغارف كبار مكسرات محمصين ومرحيين، مغرفه تاع حلوة الترك اللي حتمد لها واحد البنه هايلة. نخلط مليح ومن بعد نضيف الفرينة بالتدريج مع نص مغرفه صغيرة تاع خميره كيميائية حتى تولي عندي عجينه طرية. نشكلها كرات كيما هو موضح في الفيديو، نحطهم في بياض البيض ومن بعد في الجلجلان، ومن بعد ندخلهم في les moules تاع السيليكون. كل واحد يخير الشكل اللي يحب هو. ندخلهم يطيبوا على 160 درجه، كي يتحمروا من التحت نشعلهم من الفوق. ومن بعد هنا عندي كمية تاع العسل نخففها بالمزهر وهما سخونين، ندخلهم في العسل هذيك نخليهم يتشربوا مليح. ومن بعد عندي كمية تاع معجون ذوق abricot، درت له شوية ملون احمر، نخلط مليح، نزينهم اختياري، تقدروا ديروا اي ذوق حبيتو. وهذه هي النتيجة.